les calculs trigonométriques, partie 2. Donc, partie 2 des calculs trigonométriques. Donc, des équations trigonométriques. Les équations trigonométriques. غنحاولوا نشوفوا بعض المعادلات. دونك عندنا فاش كنوصف واحد التعبير كنلقاوه كوس اكس ايتيغالا كوس الفا. هذه اوتوماتيكمون ايكيفالونت سيت ايكواسيون ايكيفالونت اكس ايتيغالا الفا بلس 2 كا بي tel que k appartient à z ou x est égal à moins alpha plus 2 kp tel que k appartient à z. دونك وقت ما لقينا واحد التعبير على هذا الشكل الا وان الحلول ديالو هي هادو، في الاخر كنكتبوا اس كتساوي ليا هذا الحل اتحاد هاد المجموعه د الحلول الاخرى. هذا ماشي حل، هذه مجموعه حلول صافي. دونك بالنسبه للسينوس دو اكس ايتيغالا سينوس دو الفا، هذه حتى هي ايكيفالونت لاش اكس ايتيغال الفا بلس 2 كا بي تيل كو كا بارتي زد و اكس ايتيغال هنا ماشي بحال السينوس، هنا كنديرو بي ناقص الفا بلس 2 كا بي تيل كو كا بارتي زد. دونك شنو هو الفرق بين هذه وهذه؟ الفرق بين هذه وهذه هو ان اكس كتساوي الفا زائد 2 كا بي، اكس كتساوي ناقص الفا. هنا كنديرو اكس كتساوي الفا زائد 2 كا بي اولا اكس كتساوي ناقص بي زائد الفا بلس 2 كا بي. مفهوم؟ دونك نشوفوا بالنسبه للطونجونت عندنا ثلاثه ديال المعادلات، ثلاثه انواع المعادلات اللي غنشوفوها هذا العام. طونجونت اكس كتساوي لنا طونجونت ديال الفا، هذه تكافئ ان اكس كتساوي ليا الفا زائد كا بي تل كو كا appartient à z. دونك هادو معادلات ثلاثه المعادلات اللي غنبقاو نصادفوهم ان شاء الله في التمرين. غادي يبقى تعطيونا معادلات على اشكال مختلفه، حنا خصنا نردهم اما على هذا الشكل واما على هذا الشكل واما على هذا الشكل. مزيان. دونك غنشوفوا دابا دي زيكواسيون بارتيكوليير، دي زيكواسيون هنا واحد اس، دي زيكواسيون بارتيكوليير مزيان. هاد لي زيكواسيون بارتيكوليير حالات خاصه، معادلات خاصه، معادلات يعني حالات خاصه فاش كنلقاو كوسينوس اكس كتساوي ليا واحد. دونك هادي اوتوماتيكمون الحل ديالها مباشره ما تحتاج لا ما دير اكس كتساوي الفا زائد 2 كا بي، لا اكس كتساوي دير اكس كدير اكس كتساوي 2 كا بي تيل كو كا ابارتي ا زد. بالنسبه للكوسينوس اكس كتساوي ليا ناقص واحد، اذا الكوسينوس اكس كتساوي ليا ناقص واحد. دونك اكس في الدائره المثلثيه في الدائره المثلثيه الربانيه، دونك كاع الاعداد الفرديه هي 2 كا بلس 1 بي تيل كو كا بارتي زد. دونك هنا شنو قلت؟ فوقاش الكوسينوس كيساوي واحد؟ الا شفت في الدائره نشوفوا هذه فوقاش كوسينوس كيساوي واحد، نديروها في الدائره فوقاش الكوسينوس كيساوي، هذه ماشي دائره، دونك فوقاش الكوسينوس غادي يساوي ليا واحد، ما هو واحد. الكوسينوس والاسقاط هنا فوقاش فاش كيكون الكوسينوس كيساوي صفر، او الا درنا دوره الا درنا جوج دورات غتكون جوج بي، درنا جوج دورات تولي 4 بي، درنا دوره تولي 6 بي 8 بي. دونك الاعداد الزوجيه هما اللي كنكتبوا على شكل دو كابي، قريناهم في الاول ديال العام. مزيان. فوقاش كتساوي لنا الكوسينوس؟ كتساوي لنا ناقص واحد، ها هو محور الكوسينوس هو هذا، محور الكوسينوس هو هذا كامل. دونك كتساوي لنا ناقص بي فوقاش فاش كتكون هنا اما اكس كتساوي بي ولا درت دوره 3 بي ولا درت دوره 5 بي ولا درت دوره 7 بي، يعني كاع الاعداد الفرديه. داكشي علاش كتبنا 2 كا بلس 1 بي. مزيان. دونك الحاله الخاصه الاخيره هي كوسينوس اكس كتساوي ليا صفر. فوقاش كوس اكس كتساوي صفر؟ من الدائره نقدروا نجبدوها. ها الكوسينوس هو المحور هو هذا، فوقاش الكوسينوس كيساوي صفر فاش كتكون اكس كتساوي بي على جوج او لا ناقص بي على جوج. يعني هذا الشيء كيعني ان اكس غادي تساوي لنا بي سور 2 بلس هاد المره ماشي 2 كا بي،
ماشي 2 كا بي، يعني 2 كا بي يعني دوره. هنا غير نص دوره، اما غتكون هنا نديرو نص دوره تكون هنا، نديرو نص دوره تكون هنا، نديرو نص دوره. دونك اكس كتساوي لنا بي سور 2 بلس كا بي. نشوفوا الحالات ديال السينوس بعجاله. دونك بالنسبه للسينوس ديال اكس كتساوي ليا، حاولوا تكتبوهم هادو اللي راني كاتبهم هنا، حاولوا تشدوا البروبر ديالكم واحد المذكره وتكتبوا هاد العلاقات هادو. دونك السينوس ديال اكس كتساوي ليا واحد، هذا كيكافئ ان اكس كتساوي ليا بي سور 2 بلس 2 كا بي. السينوس ديال اكس كتساوي ليا ناقص واحد، هذا كيكافئ ليا ان اكس كتساوي ناقص بي سور 2 بلس 2 كا بي تيل كو كا ابارتيان زد. ثم طونجونت السينوس تاع اكس كيساوي ليا صفر فوقاش فاش كتكون اكس كتساوي لنا كابي. ولا درنا دائره وبغينا نشوفوا هاد العلاقات بثلاثه، السينوس ديال اكس فوقاش كتساوي ليا واحد، ها الواحد هو هذا، فوقاش السينوس كيساوي واحد الا كانت اكس كتساوي بي سور 2. ولا ضربنا على دوره بي سور 2 بلس 2 بلس بي بلس 2 بي بلس 4 بي بلس 7 بي 6 بي بلس 8 بلس 10 دونك بلس 2 كابي. مزيان. بالنسبه للحاله الثانيه السينوس ديال اكس كيساوي لنا ناقص واحد، اذا اكس كتساوي لنا ناقص بي سور 2، هنا ناقص بي سور 2 بلس 2 كابي، نفس الشيء يعني دوره 2 3 4. بالنسبه للسينوس فوقاش كيساوي ليا السينوس صفر، الا هبطنا هنا فوقاش كيساوي ليا السينوس صفر، السينوس فوقاش كيساوي ليا صفر. دونك الا كانت بي او لا زيرو، دونك اش كنقولوا كابي. دونك هنا اما 0 بي 2 بي 3 بي 4 بي 5 بي 6 بي 7 بي. دونك الا درت الاسقاط على محور السينوس كنلقى عدد يعني كنلقى كابي. مزيان. دونك هادو هما العلاقات ديال الحساب المثلثي. نشوفوا بعض الامثله اللي راهم مهمين بالتطبيق ديال هاد العلاقات هادو. دونك بين هاد الامثله اللي غنشوفوا، هاد المثال هذا اللي قدامنا، جوج كوسينوس جوج اكس ناقص بي على 6 كتساوي ليا واحد. كيفاش غنتعاملوا مع هاد المعادله؟ هاد المعادله اصلا تكافئ، معادله تكافئ. كنحاول نحول هاد الجوج لهاد الجي. دونك نوع العلاقه اللي كاين بين جوج الكوسينوس والضرب الى تحولات تولي قسمه، اذا تولي لنا كوسينوس 2 زيكس موان بي سور 6 ايكال 1 دومي. مزيان. شنا هي؟ دونك هنا كنخدموا بالدائره المثلثيه. شنا هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي ليا بي سور 2؟ دونك انا موالف كنخدم بالدائره المثلثيه. الكوسينوس ديالها كيساوي ليا بي سور 2. انا كنعرف هنا كاين عندي بي على 6 وهنا كاينه بي على 3. دونك الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي بي سور 2 هي بي على 3. اللي ما حافظش يمشي للجدول، يمشي لذاك الجدول صافي. دونك بي على 3. اذا هنا غنكتب ان هذا التعبير équivalent cosinus 2x moins pi sur 6 est égal à cosinus p sur 3. دونك درنا cosinus p sur 3. دونك لقينا هذا هو x وهذا هو الفا العلاقه. دونك غادي نكتبوا بان 2x moins pi sur 6 est égal à pi sur 3 plus 2kpi ou là 2x moins pi sur 6 est égal à moins pi sur 3 plus 2kpi tel que k appartient à z. دونك حنا اش نقلبوا؟ راه تنقلبوا ديما في حل المعادله خصنا نجبدوا x. دونك غنحول هذه الجهه الاخرى وهذه الجهه الاخرى. دونك كتعطيني هنا 2x، كتعطيني 2x est égal à pi sur 6 plus pi sur 3 plus 2kpi. وهنا تعطينا 2x est égal à pi sur 6 moins pi sur 3 plus 2kpi tel que k appartient à z. إذا من هنا غادي نقدروا نستنتجوا حساب توحيد المقامات. دونك إلا وحدنا المقامات غتعطينا هنا 6، هنا جوج 6، دونك جوج غتعطينا 3 بي على 6 بلس 2 كابي، والأخرى غتعطينا بي نضربو في جوج. دونك هنا تعطينا هنا بي ناقص 2 هي ناقص بي على 6، ناقص بي على 6 بلس 2 كابي. هذه ممكن نختزلوها. شنو تعطينا؟ كتعطينا 3 بي، تعطينا بي على جوج بلس 2 كابي، وهذه غتبقى موان بي سور 6 بلس 2 كابي. دونك اكس est égal à، دونك كنهبط جوج لتحت تعطينا هنا بي على 4 بلس كابي اولا اكس كتساوي ناقص بي على 12
plus Kpi tel que K appartient à Z. Donc la résolution de l'équation Brouwer R et d'un R est égal à l'ensemble Pi sur 4 plus Kpi tel que K appartient à Z union moins Pi sur 12 plus Kpi tel que K appartient à Z. شو كيفاش كنخدموا المعادلات. نكملوا بالنسبه للجوج سينوس اكس بلس بي على 4 كيساوي ليا ناقص جذر 3. نفس الشيء عندي جوج مضروبه في السينوس دونك جوج غتحول لجهه الاخرى هذه تكافئ ان سينوس ديال اكس بلس بي سور 4 est égal à moins racine de 3 sur 2. دونك هنا غنخدم بالدائره المثلثيه. اشنا هي الزاويه اللي السينوس ديالها كيساوي لي جذر 2 على 2. نفس الشيء الدائره المثلثيه كنقسم دونك ها هي الدائره المثلثيه تقسمات. دونك هنا تكون عندي بي سور 6 هنا بي سور 3 دونك هنا عندي موان سينوس ياك سينوس دونك هنا موان ان دومي. دونك خصني ندير واحد الدائره شي اللي تكون باينه غير باش ما تلفوش ماشي. دونك الا درت هنا هذا ولا درت هنا هذا دونك هنا ان دومي ان دومي ان دومي ان دومي مزيان. ان دومي الاولى ان دومي ان دومي ان دومي مزيان. دونك انا علاش نقلب شنو هي الزاويه اللي السينوس ديالها دونك محور السينوس هو هذا دونك هذا هو المحور ديس. اشنا هي الزاويه اللي السينوس ديالها كيساوي ليا اكس زائد بي على سينوس اكس زائد بي على 4 مزيان. السينوس ديالها كيساوي ليا ناقص جذر 3. هادي هنا 1 على 2 دونك نحط الزوايا ديالي دونك هنا بي sur 6 pi sur 3 2pi sur 3 pi sur 6 2pi sur 6 3pi sur 6 lié pi sur 2 4pi sur 6 5pi sur 6 6pi sur 6 0 مزيان. نعاود نكمل نشوفوا من هنا عاوتاني ندير هنا بي على 6 ناقص بي على 6 ناقص بي على 3 ناقص بي على 2 ناقص 2 بي على 3 ثم ناقص 5 بي على 6 ثم موان بي مزيان. دونك شنو هي الزاويه دونك هنا نضرب الاسقاطات. هنا عندي ناقص 1 على 2 هنا بي على 3 غتعطيني ناقص جذر 2 ا تدير دونك هنا نحول هذا هذه هي ناقص هذه بي ناقص بي على 4 ناقص جذر 2 على 2 ثم بي على 3 مع هنا بي على 4 بي على 4 بي على 4 دونك هنا 3 بي على 4 ناقص جذر 2 على 2 دونك هنا ناقص جذر 3 على 2 وهي علاش نقلبوا ناقص جذر 3 على دونك الكوسينوس ديال السينوس ديال السينوس ديال ناقص بي على 3 دونك سينوس نكتب دابا بلون سينوس دو اكس بلس بي على 4 est égal à سينوس ديالاش ديال ناقص بي على 3. كاين اللي غيجي ويكمل ليا الدوره كاين اللي غيجي ويكمل الدوره ديال بي سور 6 6 بي سور 6 7 بي سور 6 8 7 بي سور 6 8 بي سور 6 4 بي سور 3 9 pi sur 6 3 pi sur 2 5 pi sur 6 11 pi sur 6 donc 5 pi sur 3 يقدر كاين اللي غيجي ويكتب لي 5 بي على 3 راه نفس النتيجه اللي غادي تخرج 5 بي على 3 حتى هي عندها نفس الشيء او اللي يكتب لي يكتب لي مثلا هنا بي على 3 هنا 6 بي على 6 ثم 7 بي على 6 ثم 4 بي على 3 كاين اللي غيجي ويدير لي 4 بي على 3 حتى هي دايزه 4 بي على 3 حتى هي صحيحه صافي مزيان. دونك هنا غنديرو السينوس ديال اكس دونك غتجينا العلاقه ديال اكس هي اكس بلس بي سور 4 est égal à moins pi sur 3 plus 2k pi tel que k appartient à z ou la x plus p sur 4 est égal à ردوا البال هنا كنديرو بي موان صافي بالنسبه للسينوس بي موان هي بلس بي sur 3 plus 2k pi
تيل كو كا ابارتيان زد. دونك هنا شنو بقى لي؟ نعزل اكس جي الاخرى تعطيني ناقص بي على 3 ناقص بي على 4 بلس 2 كا بي. حولت هادي لهاد جي ونحول هادي حتى هي لهاد جي. دونك اكس كتساوي ليا بي، دونك بي زائد بي على 3 نحسبوها نيشان، دونك هي 4 بي على 3، 4 بي على 3 ناقص بي على 4 بلس 2 كا بي تيل كو كا ابارتيان زد. هادشي كلو كيكافئ ليا ايكيفالون اكس ايتيكالا، دونك توحيد المقام. هنا غتعطينا ناقص 2 بي على 6 ناقص 3 بي على 12 بلس 2 كا بي. الاخرى عاوتاني تعطينا دونك توحيد المقام، دونك هنا على 12 4 دونك حتى هنا نضربو في 4 تعطينا 16 بي على 12 ناقص 3 بي على 12 بلس 2 كا بي ناقص 4 هي ناقص 7 بي على 12 بلس 2 كا بي إكس 16 ناقص 3 هي 13 بي على 12 بلس 2 كا بي. وبالتالي فإن الحلول في هذه المعادلة، الحلول ديال هذه المعادلة هما اس بغاوها في ار اش كتساوي ليا؟ كتساوي ناقص 7 بي على 12 بلس 2 كا بي تيل كو كا بارتيان زد اتحاد 13 بي على 12 بلس 2 كا بي بارتيان زد. دونك هذه هي مجموعة الحلول ديال هذه المعادلة. نحاولوا نكملوا العلاقة، نكملوا المعادلات ديالنا. دونك نشوفوا هذه المعادلة طونجونت إكس ناقص بي على 3 كتساوي ليا، دونك بين لكم غادي تساوي ليا 1. مزيان، هذه نفس الشيء، هذه équivalente، cette équation est équivalente à x moins p sur 3 est égal à هذه moins p sur 3. نشوف شنو هي الزاوية اللي الطونجونت ديالها كيساوي 1. باينة اللي هي قلنا الطونجونت هو دونك هي بي على 4. عقلوا عليها، راه كاينه في انا خدام بالدائره، دونك تقدروا تخدموا كما قلت بان الطونجونت هو من او والتقاطع مع الطونجونت المستقيم مار من او مار من الزاويه بي على 4 وكيتقاطع ليا مع الطونجونت في 1. هذاك هو الطونجونت ديال هذه النقطه. دونك هذه ايكيفالون ان طونجونت اكس. Donc tangente x moins pi sur 4 est égale à tangente pi sur 4. مزيان، وبالتالي فإن x ناقص pi على 4 اش غادي تساوي ليا؟ قلنا بالنسبة للطونجونت علاقة اللي هي ألفا زائد كا بي. شنو هي ألفا؟ هي pi على 4 زائد كا بي تيل كو كا appartient R. دونك هنا غادي نجيب له x équivalent cette équation équivalente à x est égal à pi sur 3 plus pi sur 4 plus kpi tel que k appartient à z. ونبقى لنا توحيد المقام، دونك هنا تعطينا 4 بي على 12 بلس 3 بي على 12 بلس كبي tel que k appartient à z يعني x. 4 زائد 3 هي 7 بي sur 12 k بي tel que k appartient à z. وفي الاخير مازال غنشوفوا في المجالات، دونك دابا كنديروا غير في ار. دونك هذه المرحله ديال ار ضروري كدوز منها ديما، داكشي علاش ركزت عليها. دونك مجموعه الحلول، دونك لونسومبل دي سوليسيون دون ار هي لونسومبل 7 بي sur 12 plus kp tel que k appartient à z. ستيلو ديالها tel que k appartient à z. صافي، نتمنى يكون هادشي مفهوم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته في الجزء الثاني ان شاء الله.